تخيل معايا المشهد ده. في بيت صغير، أب قاعد في صالة مظلمة ووشه كله تساؤلات. في الأوضة اللي جنبه ابنه قافل الباب بالمفتاح. ما بينهم مترين بس، لكن المسافة الحقيقية بينهم أكتر من كده بكتير. فجوة سحيقة كأنها بير ملوش قرار. يا ترى إمتى الحب اللي في عيون الأب اتحول لاتهام، وإمتى حضن الابن بقى مسافة أمان؟ وهل إحنا فعلا بنحب بعض، ولا الحب ده ضاع في زحمة الحياة والخلافات اللي بقيت سد؟ سؤال محتاج إجابة. يا ترى فين جسر التواصل بينك وبين والدك وانت بتكلم ابنك دلوقتي؟ هل فعلا حاسس إنه معاك، ولا في حاجة مش متواصلة؟ إحنا النهاردة هنتكلم عن موضوع مش سهل، موضوع ممكن تكون مرت عليه سنين وانت مش واخد بالك، لكن زي ما بنقول في المثل المصري، اللي في القلب بيتكشف مهما كان متخبي. أنتم الآن تستمعون إلى بودكاست جوه المفرمة مع شادية الحسن. موضوع النهاردة موضوع مش عادي، موضوع مهم جدا: الفجوة بين الآباء والأبناء. الخناقة اللي شغالة طول الوقت واحنا مش عارفين سببها. كل البيوت بقيت في احتدام، صدام عظيم بين الأب وابنه، بين الأم وبنتها، أو العكس. المهم إن في فجوة عميقة جدا بين الاتنين. يا ترى إيه السبب، وإيه اللي وصلنا لكده؟ يا ترى لما الحب ده يتحول فجأة بينا وبينهم، ده بيكون نتيجة إيه؟ هل لأننا مش فاهمين بعض، ولا لأن الحياة بتفرض علينا حاجات تخلينا بعيدين رغم إننا مع بعض؟ وهنا خليني أحكي لك عن قصة قديمة ومؤلمة جدا، لكن معبرة ومليانة عبر. طبعا كلنا عارفين قصة سيدنا نوح عليه السلام، أبو البشرية، وبالتحديد في أيام الطوفان. الراجل اللي عاش 950 سنة وسعى بكل قوته لإرشاد الناس للطريق الصحيح. في وسط كل المعجزات دي كان في شيء مؤلم جدا. سمعك صح، ابنه اللي كان بعيد عن دعوته. سيدنا نوح كان يتمنى إن ابنه يركب معاه السفينة، لكن ابنه كان مصر إنه يرفض ويواجه الطوفان لوحده. سيدنا نوح قال له: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. لكن الابن قال: سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. بس النتيجة، الطوفان غرقه. لحظة قاسية، أب بيشوف ابنه بيروح بعيد عنه لدرجة إنه ما قدرش ينقذه رغم كل الحب اللي كان في قلبه ليه. بس السؤال، إزاي العلاقة دي اتحولت لحد هنا؟ إزاي الحب الكبير ده اتحول فجوة واسعة؟ الجواب مش سهل، لكننا هنبحث فيه دلوقتي. صل على الحبيب ويلا بينا. خلينا نسأل بعض سؤال، أو خلينا نسأل نفسنا سؤال. يا ترى جربت مرة إنك تحب حد لدرجة إنك عايز تحميه من كل حاجة؟ تحاول تديله أفضل الفرص وتوفر له كل حاجة علشان يعيش سعيد. هل ده بيكون فهمهم للأشياء؟ هل هو نفسه اللي بيحتاجه؟ المشكلة بتيجي لما الحب ده بيتحول لفرض. يعني إيه؟ لما الأب والأم يشوفوا إنهم متحكمين في حياة أولادهم وبيقرروا بالنيابة عنهم، ومع الوقت يبدأ الابن يحس إنه بيتضغط عليه. لما يبدأ يحس إنه مش قادر يكون نفسه قدامهم، في اللحظة دي بتبدأ الفجوة تظهر. أنت مش لوحدك يا عزيزي. الدراسات بتقول إن التغيرات في علاقتنا كأبناء وآباء بتكون نتيجة التوقعات المرتفعة اللي بيحطها الوالدين على الأبناء، وخاصة في جيلنا الحالي اللي بيعيش في عالم مليان تغيرات. وكتير من الأبحاث الحديثة اتكلمت عن تطور العلاقات بين الأبناء والآباء. بتقول إن الحب مش كفاية لو مش مترجم لفهم.
الأبناء اللي بيحسوا إنهم متفاهمين مع أهاليهم بيكونوا أكتر قدرة على إدارة حياتهم واتخاذ قرارات مهمة بشكل مستقل. لكن لما الأب والأم يفكروا إنهم اللي يقرروا كل شيء، بيأثر ده على قدرة الأبناء على اتخاذ قراراتهم الخاصة، وده بيخليهم يحسوا إنهم محصورين أو مش قادرين يكونوا نفسهم. كمان منظمة الصحة العالمية أكدت إن التوتر اللي بيحصل بين الآباء والأبناء بسبب التوقعات العالية من جانب الوالدين بيزيد من احتمالية إصابة الأبناء بالاكتئاب والقلق. يا نهار أبيض! عندنا مشكلة تانية بتساهم في الفجوة دي، التواصل يا عزيزي. لما الأب بيقول لابنه خلي بالك من نفسك، هو ممكن يكون يقصد خلي بالك من حياتك، لكن الابن بقى بيفسرها انت مش واثق فيه. السبب ان كل جيل بيشوف الحياة بشكل مختلف. الأب بيحاول يدافع عن ابنه، الابن بيحس ان والده مش فاهمه. دي مشاعر موجودة في كل مكان وكلنا مرينا بيها. في كتير من الأوقات بننسى إن الكلمة ممكن تجرح مشاعر، وإن غياب الاستماع الجيد بيؤدي لفجوات كبيرة. الاستماع مش مجرد سماع، لكن هو مشاركة الحقيقة والمشاعر. ولو كان في حوار حقيقي، فحتى لو كان في خلاف، لكن كل طرف هيبقى فاهم التاني أكتر. تعالوا نتعلم من الدروس النبوية. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم صلى عليه كان أروع مثال في علاقة الأبناء بالآباء. كان بيهتم بأبنائه وأحفاده بطريقة ملهاش مثيل. كنا بنشوفه وهو بيقف لبنته السيدة فاطمة رضي الله عنها، وقال عن الحسن والحسين: من أحب الحسن والحسين فقد أحبني. النبي صلى الله عليه وسلم علمنا إن الحب يكون بالفهم والاحترام، مش بالإكراه يا عزيزي. والكلمات اللي قالها سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم عن العطف والحنان على الأبناء كانت واضحة جدا. في الشعر العربي جملة من أروع الأبيات بتعبر عن الأزمة بين الآباء والأبناء. الشاعر إلي أبو ماضي قال: علمته الرماية كل يوم، فلما اشتد ساعده رماني. في الأبيات دي فيها إشارة لمشاعر الأب اللي بيحاول يعلم ابنه ويهتم بيه، لكن الابن في النهاية ممكن يتركه ويعتمد على نفسه. لكن مش الاعتماد هو المشكلة، لا، المشكلة في الصدام. دايما بنشوف إن الحب بين الأب والابن زي الرماية، الأب بيعلم والابن بيكبر، لكن في لحظة ممكن الابن يكبر ويبدأ يصطدم مع والده ويقف في وشه ويتكلم معاه بطريقة غير لائقة. الموضوع هنا كبير، وفي جرح كبير للأب من الابن، وفي جرح كبير للأم من البنت. ربنا سبحانه وتعالى قال لنا ووصانا في كتابه العزيز، وقال لنا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال لنا كمان إننا نطيعهم في كل شيء إلا معصية الله سبحانه وتعالى. خد بالك عزيزي الابن، والدك والدتك هم أكتر 2 هيحبوك في الدنيا كلها، أكتر 2 هيتمنوا لك الخير أكتر من أي حد تاني في الدنيا. صاحبك، صاحبتك، أخوك، أختك، قرايبكم، جيرانكم، معارفكم، أيا كانت علاقة الصلة بينكم، محدش هيحبك ولا يؤثرك على نفسه إلا والدك ووالدتك. خلي بالك إن التحكم اللي انت شايفه النهاردة ده تحكم، بكرة هتعرف إنه هو حب لما تبقى مكانهم، بس وقتها هيفيد بإيه الندم. فخلي بالكم من والدكم ووالدتكم، انتوا مالكمش غيرهم، دول هدية ربنا ليكم على الأرض، فرعوها وخلوا بالكم منها. عزيزي الابن، لو والدك أو والدتك اتوفوا، انت مطالب ببرهم برضو. البر مش للأحياء وبس، البر كمان للي فرقونا ورحلوا. وولد صالح يدعو له. افتكر دايما دي وادعي لهم
وتقرب من ربنا، وخليك دايما دايما مثال طيب، كل اللي يشوفك يقول يسلم اللي رباك، وبكده تكون انت امتداد ليهم. ولما تحس ان في تحكم روح وناقشهم، بس مش في نفس وقت المشكلة، لأنهم بيبقوا غضبانين من كتر حبهم فيك. بعد ما المشكلة تهدى روحي لوالدتك واتكلمي معاها، هتلاقي الموضوع فرق. بعد المشكلة روح لوالدك وافهم منه هو عمل كده ليه، ووقت ما تفهم هتعرف قد ايه انت كانت نظرتك ضيقة ومحدودة جدا، وهو كان صح وانت كنت غلط. عزيزي الأب، عزيزتي الأم، أنا عارفة كويس جدا مشاعر الحب اللي جواكم لأولادكم، وعارفة كويس قد إيه انتوا بتحبوهم أكتر من نور عينيكم. بس مش لازم نشد الخناق على أولادنا علشان نقول إننا بنحبهم. قولوا لهم دايما إنكم بتحبوهم، عبروا عن مشاعركم، بلاش المشاعر المكبوتة، ازرعوا فيهم الحب. والحب مش هيتزرع غير بإنك قوله أنا بحبك، قوله إن أنا واثق فيك، قوله أنت فخر ليا، قوله يوم ما تمشي في الشارع أو تعمل أي تصرف افتكر إن الناس هتذكرك باسمي وتقول ابن فلان عمل، ابن فلان صح أو غلط، مشي في طريق كويس أو مشي في طريق وحش. صاحبوهم، مش عيب إنك تصاحب ابنك، مش كبيرة. بالعكس لما تصاحب ابنك أو تصاحبي بنتك انتوا بكده ملكتوا قلوبهم كمان، عرفتوا تدخلوا لهم من الطريق الصح، وبكده ابنك أو بنتك هيقدروا يقربوا ليكم ويحكوا لكم على كل اللي بيدور في عقلهم وقلبهم بدون خوف. ولما يغلطوا معلش خليكم رحماء، هما لسه بيجربوا في الدنيا، وفهموهم من أخطائهم علشان يتعلموا. لكن لو اصطدمتوا معاهم وقعدتوا تزعقوا وغضبتوا عليهم ايه اللي بيحصل؟ في النهاية انتوا الاتنين خسرانين. عمر المشاكل ما هتتحل بالغضب ولا بالعنف. احنا مش في حلقة مصارعة يا عزيزي، مين هيكسب مين؟ لا، احنا في مركب واحدة وصف واحد. المركب دي حصل فيها ثقب هنغرق كلنا. احنا في صف واحد، لو واحد فينا اتأذى كلنا هنتأذي. ده اللي لازم يفهمه الآباء والأبناء. الموضوع مش صراع ولا صدام، الموضوع إن احنا مع بعض، قلب واحد بيجمعنا في بيت واحد. مش من الصح إن أنا أصنع الفرقة بين أولادي وبيني، بالعكس لازم أجمعهم حواليا واهتماماتهم تكون اهتماماتي، واهتمامات والدي ووالدتي تكون برضو اهتماماتي. بكده هنقرب المسافات ونسد الفجوة، ونقرب حبة بحبة لحد لما نوصل لبعض ونوصل مع بعض لشاطئ الأمان. في النهاية لازم نرجع نفهم بعض أكتر، لازم نسمع أكتر ما بنتكلم، لازم نحاول نفهم إن كل جيل ليه احتياجاته وحاجاته وتحدياته، وإنه مش كل مشاعرنا هتكون متطابقة. ولو قلنا إن في شيء أهم من الحب، الفهم المتبادل يا عزيزي، تقدير المسافات اللي بيننا وبين بعض. الحب بين الآباء والأبناء أساس بنائه علاقة قوية وصحية، بتبدأ من الحوار والتفاهم. إنك تحب مش كفاية، لكن إنك تفهم وتستوعب ده اللي بيسد الفجوة يا عزيزي، مش حاجة تانية. لو الحلقة دي أثرت فيك أو حسيت إنك محتاج تراجع علاقتك بأولادك أو مع أهلك، شاركها مع حد قريب منك، يمكن دي تكون البداية علشان نفتح قلوبنا لبعض أكتر. مش كده ولا إيه؟ وما تنسوش الفولو والشير، واستنوني في حلقة جديدة من حلقات جوه المفرمة علشان نشوف المرة الجاية المفرمة طلعت لنا إيه. كنت معكم أنا شادية الحسن، وتحياتي.